يا جماعة صارت معنا صينية السمك جاهزة، شوفوا لي على المنظر. هاي شو اخباركم؟ اليوم طبختنا هي السمك الحراق. يا جماعة عندي هون حوالي 2 كيلو سمك، رح نسوي معه سلطة جرجير، وعندي هون مشان الصلصة كمان اللي رح نسويها جنبها وتبولة. هون يا جماعة مقدار شي 5 سنان توم مدقوقين، وحطينا قدر شي ليمونتين كمان عصرناهم وجهزناهم. هلا رح نحط ملعقتين صغار كزبرة يعني ناعمة مطحونة، أنا كمان ملعقة شطة حمراء، كمان رح نحط أنا ملعقة صغيرة فلفل أسود، رح نحط دبس فليفلة كمان ملعقتين كبار حطينا، نحط كمان ملعقة صغيرة ملح، كمان رح نحط ملعقة كمون صغيرة، خلطهم مع بعضهم. هلا كمان رح نحط ملعقتين كبار زيت زيتون. وهلا بعد ما خلصنا التتبيلة رح نسكبها على السمكات. نفوتها بقلبهم. شوفوا يا جماعة ريحتها بتشهي. هلا صار الوقت لنسوي الصلصة تبعت السمك، خليكم معنا. يا جماعة رح نحط شي 4 معالق زيت زيتون. هلا رح نحط البصلات، وكمان عنا شي تقريبا 6 سنان توم كمان دقينهم رح نحطهم، نخلطهم سوا لحد. هلا يا جماعة عنا فلفلة حمراء كمان مفرومة رح نحطها. هلا حطينا فلفلة حمراء، كمان عنا فلفلة خضراء وفلفلة صفراء مقطعين رح نحطهم كمان معهم عشان يتبلوا شوي. نخلطهم، لسه ما حطينا البهار، هلا رح نحط البهار. شوفوا هالالوان يا جماعة ما احلاهم. نص ملعقة فلفل اسود. هلا نص ملعقة فلفل اسود رح نحط عليهم، ملعقة صغيرة ملح، وهلا ملعقة كبيرة من دبس الفليفلة، وملعقة كبيرة كمان من دبس البندورة. خلطهم منيح. يا جماعة صارت الصلصة معنا جاهزة، رح نسكبها فوق السمكات بعدين نشويهم سوا. هلا رح نسكبهم. يا جماعة صارت معنا جاهزة، سكبنا الصلصة فوقيها ورح نحطها بالفرن على درجة حرارة. هلا عنا محمينه نحن الفرن. رح نسوي سلطة الجرجير لبين ما تصير صينية السمك تبعنا. هلا يا جماعة رح نقطع سلطة الجرجير سوا. بنحاول ما تكون، بنحاول نقيم هدول الأطراف نكبهم، بنحاول تكون خشنة شوي بالطريقة هاي. وهيك صار معنا طبق الجرجير جاهز، بس بدنا نتبله. نسوي مع السمك كمان تبولة. طبعا التبولة ناقصها بصل أخضر ونعناع أخضر، بس ما له متواجد عنا، فرمنا بصل عادية وحبتين بندورة. كمان هون نقعنا البرغل نقعنا البرغل بزيت الزيتون، ملعقة من زيت الزيتون وليمون، ولكل كيلو ستين بقدونس حطينا حبة بندورة واحدة. رح نتبل التبولة وحطينا ملعقة ملح صغيرة. لهدول؟ ايه لهدول، هدول ملعقة ملح صغيرة. وهون رشة ملعقة صغيرة نعناع يابس، هون كمان ملعقة صغيرة نعناع يابس. هلا بدنا نحط زيت زيتون قدر هون 4 معالق كبار تقريبا، ليمون، وهون كمان قدر 3 معالق زيت كبيرة. هلا ليمون، هون قدر ليمونة كبيرة، وهون كمان قدر ليمونة كبيرة. يا جماعة طبق التبولة صار معنا جاهز، وطبق سلطة الجرجير كمان.